توحشني؟ شكون توحشني؟ اختي هادشي اللي عطا الله. شفتوا علاش انا ما كنهضرش معكم؟ شفتوا الصوت ديالي كيفاش مغنغن منغنغ مغنغن منغنغ. المهم كنعمل غير ديك اللعيبة ديال المناخر اللي عملتها معكم قبيلاتي. Sinon اش كتعاودوا؟ مزيانين؟ اموركم مزيانه؟ على خير وبخير، احوالكم طيبه، كلشي في امان الله، الحمد لله والشكر لله. كنحاولوا نتماشاو مع الوضع، حيت الصراحة ما عمري ما مرضت في الايامات ديال العيد، في الايامات زعما اللي كيقرب العيد، mais كنحاول كنشرب الدواء وكلشي، لا انا ولا العيلة. Sinon غادي ن partager معكم واحد الحاجة cute. ديك les trousses اللي شفتوني قبيلاتي ديتهم معايا الحمام في الزرق وابيض، وصلوني من عند هند اكسسوارز. وصلوني حتى هاد تريبشات بحال هكذا ديال الحرير، qualité اللي مزيانه vraiment. خديت هاد les couleurs ثلاثة وخديت حتى المخدات ديالهم ديال الحرير. نتوما عارفين الحرير شنو كيعمل في الشعر، كيخليه شي. هاد الغشاد المخايط، خديت هاد ال couleur وهاد ال couleur وهاد ال couleur، بحالو بحال les couleurs ديال تريبشات. قلت لكم الحرير ما كيخليش الشعر يكون منكوش. ملي كتنوض من النعاس ما كتجبرش شعرك، واخا يكون معدل وداكشي ما كتجبروش مريش، خصوصا الا عملتي هاد التريبشات هادو. وخديت حتى هادو على حسب هاد الشعر طويل، خصني ضروري نحافظ عليه ضروري، واخا تعرفوا انه ملصق وداكشي، ولكن vraiment خصني نحافظ عليه باش نحافظ على شعري. وحاجه اخرى بلاتي، خديت ثاني trousses كبارين هما وهادو صغارين. شوفوا شحال cute. شوف هادو غادي نعمل فيهم ملي غادي نسافر، غادي نعمل فيهم بحال هكذا les pinceaux، كيجيو مخشيين فيهم، بقاو نضاف. شوفوا لي على حلاوه، شوف شوفوا واش مغشي من داخل. خديت rose fuchsia وخديت bleu marine. هادو تقدر تعمل فيهم PC. علاش طفيتي؟ طفا. هادو تقدروا تعملوا فيهم PC، كيجيو هما قلت لكم les trousses ديالهم. هادو سيتوي حتى هادي وعامله فيهم by هند، زعما هادو ديال هند ماشي حتى شي واحد اخر. المهم هاد ال partage هذا عملتو small business، عجبني داكشي اللي كتعمل، حبيت داكشي اللي كتعمل وخديتو من عندها، شريتو، ماشي خديتو، شريتو وبغيت ن partager هم معكم. قلت يمكن تكونوا غتسافروا مور العيد ولا شي حاجة، تستغلوا الفرصة باش يوصلوكم قريب ان شاء الله. وصافي هذا ما كنخليوني نمشي نوجد العشاء باش نتعشاو انا وميس. هاد الصفة هي تامر وانا ننفذ. شوفوا الدوايات ديالي وديالها، بنات لاله منانه والحياة السعيدة. وصافي بنتي الزين الغزالة الحلاوة. يلا انا حاسه ما يمكنش. شوفوا انا جيت باش نقول لكم تصبحوا على خير، ولكن قبل تصبحوا على خير غادي ن partager معكم واحد الحاجة فنه تسنى. هادو اللي لبستهم شدت بنتي، كتسقسيوني عليهم بزاف. هادو خديتهم من عند ياسمين، غادي نوريكم كيفاش كيجيو. هادي زعما تخليله، شوفوا تقد كده ما يمكنش. ساكتو ما ديوش عليا، تقبت الجاكيطه ماشي مشكل، على وجه ياسمين تقبو الجاكيطه. شفتو كيفاش كتجي، شفتو كيفاش كتجي، ويلي ويلي ويلي. شوفوا شوفوا العوالق ها هما، ما لبستهمش حيت ودني مجرقه. غادي نوريكم كيفاش كيجيو. ودني مجرقه عباد الله. ها كيفاش كيجيو فنين فنين. وعندكم هذا كيقدر يجي في العنق وكيقدر يجي غير الريح بحال هكذا. شفتو؟ يا سلام سلم. شوفوا كيحمق. الضمات ديال النقره اللي مشلين بالذهب. قربوا قربوا لعندي باش تسمعوني مزيان. باقي غدا وبعدو شوفوا، ياسمين وقفت livraison مدن اخرى، ولكن في طنجه باقي livraison. ولكن انا ننصحكم تمشيو عند المحل ديالها شوف راس مصلى، غتجبروا في المحل التحف التحف اللي غادي تزينوا به العيد. الناس اللي ما عندهاش باش تشري الذهب ولا شرات الذهب ولا داكشي اللي حق الملح، تقدروا تمشيو عند ياسمين، غتجبروا عندها كلشي، الرومي، البلدي اللي بغيتو، النقري، الذهبي، ال rose gold اللي بغيتو. شوفوا هادو جيت بهم من الحمام، ما كيعملوش رقيه في اليدين، ما حتى شي حاجه. انا تقبت الجاكيته ديالي ولكن ماشي مشكله، غنمشي ننعس حيت سميس الا سمعت الحس ديالي غتنوض وسالات الحفله. ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم واحد.